ثم
وبشر المخبتين والبدن جعلناها من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين الله
إن الله لا يحب كل خوان كفور أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وليوم